90% من اللي نزلوا على الفيديو خاطركم باك عام جاي ولا باك بعد عام جاي، باك بعد عام جاي. شنو معناها؟ معناها ال rythme تاع حياتك الكل باش يتبدل. كيفاش باش يتبدل؟ تبدا الدنيا سخونة وتبدا انت ما عينكش باش تقرا، باش تعدي شهرين من حياتك وانت تخمم باش تريح، مازلت تخمم، مازلت قاعد تعمل في ال plan تاع حياتك، خاطرك انت من اول عام باش تلقى روحك لاهي في حياتك الاخرى. قهاوي، entraînement، راهو يبدا من اول العام، ماي وافريل، الشهر اللي باش تلقى روحك فيهم الناس الكل تعمل عليك في ال pression. تلقى روحك انت من اول العام déjà بديت تقرا. في اول العام باش تقرا presque الحاجات اللي انت تعرفهم اما plus approfondies، معناها باش تزيد تقراهم اكثر كيما ال cause وال conséquence. لو كان انت à jour من اول العام تعمل فيشاتك وتحفظ اللي باش تحفظه، تلقى روحك على راحتك. اما مش برك على راحتك، مش معناها ما تقرا، تقرا وانت فاهم اللي تقرا. لو كان باش تبدا في وسط العام ماكش باش تخلط على شيء. période de révision راهي جمعتين، احنا عندنا الزهر السنة حطونا 3 جمعات. باش نحكي على l'expérience نتاعي، انا دخلت اول العام مانيش فاهمه حتى شيء، مانيش عارفه روحي كيفاش باش نقرا، مانيش عارفه روحي شنيا ال rythme تبعو، mais لقيت روحي à jour، نروح نقرا، ما فماش matière باش طيحها على حساب matière اخرى. ال coefficients اللي عملوهم الوزارة حاسبينهم بالضبط باش تجيب انت ال moyenne نتاعك، ما تطيحوا حتى matière، حتى كان matière ما تحبوهاش حاولوا تقراوها. نتعدى جات période ال bac sport، الجو نتاع ال bac sport معناها حاجة اخرى جمله، وانا الجو هذاك ما عشتوش، طحت طيحه خايبة على الاخر، طحت على ال poignet تكسرت، وجاب ربي في اليد اليسار خاطرني انا نكتب باليد اليمين. نلقى روحي بجبيره presque شهرين، جات في ال période تاع ال bac sport اللي بعدها ال bac info، bac blanc، الباكات الكل عديتهم وانا يدي مكسوره، juste ال bac principal وقتها déjà نحيت. ما تخافوش، راهو ما فما حتى شيء يخوف، كانك تقرا من اول العام، كانك عامل les fiches نتاع période نتاع ال bac blanc وال bac principal، période تاع stress، tellement stressé باش تولي تلقى روحك تعمل في حاجات عمرك ما عملت، تدهن الدار، تدخل تترين، الريجي، نحي rideau، ترجع rideau. جات ال période اللي انت تستنى فيها عام كامل، ماكش باش تنجم تحضر les matières الكل و les modules الكل، les chapitres، impossible. lettres مثلا 30 درس histoire géo ومعاهم ال philo ومعاهم ال chapitres الكل نتاع العربي، l'anglais وال français. ولي انت تشوف les devoirs نتاع عمناول نتاع الباك شنو طاح فيهم، باش تلقى روحك زاده تحاول تعمل motivation مع صحابك، واللي هي حكاية ما ننصحكمش بها الجمله، باش تتقابل انت وصحابك باش تعملوا كل شيء الا révision، ما كنتش باش تقرا. عندك زوز حلول: يا تقرا وحدك وتعمل على روحك، تعمل les fiches نتاعك الكل اللي من اول العام تعاود تجبدهم هذوك من الكل، والا تدبر شكون تعرفوا sérieux في القراية. الحاجة الاخرى، كيف تجي باش تقمر على دروس ما تطيحش اكثر من زوز دروس. عادي برشا يجيك ال chapitre اللي انت طيحت sujet très facile، ال chapitre اللي انت حضرته يجي un sujet صعيب على الاخر. نحكيو على l'ambiance نتاع القراية، تنجم تقرا في bibliothèque او تنجم تقرا في دار، في داركم باش تلقى روح على راحتك. لازم البلاصة اللي انت تقرا فيها ما تكون برسمي ما فما حتى حس، لازم ال PC والتليفون مسكري، اما في exception ما تسكرش تليفون ولا PC وقت اللي باش تحط musique، حط live نتاع musique douce. برشا يعملوا des live studying وكل اللي déjà معناتها مجعوله باش تقرا بها ال musique هذيك. لو كان ما تحبش تحط musique، تمشي تسكر ال PC، تسكر التليفون، تحطهم في بلاصة بعيده، كل ربع ساعة ولا كل 4 درج قرايه ترتاحوا درج. مش معناها تمشيو تجريو للتليفون، على خاطر درج يولي ربع ساعه، يولي نص ساعه. ما تعملش matières ورا بعض، مثلا تقراش maths اليوم، maths غدوه، maths بعد غدوه. اخر conseil باش نقوله لكم واللي حد ما باش يعمل، لازمكم تتريني، لازمكم تترينيو، like ما تنجمش تكون حاجة اخرى، على خاطر باش تلم درا قداش من كيلو stress تنجمش تنحيهم. it's like no، كي تترينا تنحي stress، ما تخافوش. كل ما فات الفيديو، you can do this. squad نتاعي ناجحين. bye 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 guys.